يا مولانا. نعم. نعم. ذلك الكتاب لا ريب. سلام عليك. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى صدق الله العظيم. الفاتحة. خش يا حماده، خش الاول. خش يا ابو سلام الاول. سلام. خش الاول يا ابو سلام الاول يا ابني، خش. تعرف ايه الاول؟ لحظه بس الاول. كنا نستمع إلى آيات الله البينات التي تلا علينا قارئ العالم الأول فضيلة القارئ الشيخ محمود الشحات محمد أنور القارئ المقيم بالقاهرة. ناس ضيوف عيب. تعشوا وامشي. القطر هيمشي 12 ونص. محدش يطلع هو انا ما خلينا ياسر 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 كنت عاملها الايام اللي فاتت. ياسر ياسر دور عمك حسن مع الشيخ. يلا يا باشا. بتقول ايه؟ كنت عاملها ايه؟ كنت عامل كريم 60 دلوقتي 32 هيشتغل معاك. طب ماشي. ايه اللي بس سيد لا تحرك برضه. عادي يجيب جامعة. هو ده احنا مناقشه في اللحظات دي يا حسن هات مني الكرت امسك حلال. قول لك كم دقيقة حلال. اتصل عليك انا. ماشي يا باشا. ما تجراه والله ما شاء الله عليك. ربنا يعزكم ان شاء الله.